السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم دي تارت او سيترون، طارتولات بالحامض بالكريمه ديال الحامض، كيجيو رائعين بزاف في المذاق، والمظهر ديالهم كذلك كيجي زوين بزاف. غنخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للمقادير، العجين المرمل ولا عجين صابلي غادي نحتاج له 2 كيسان ديال الدقيق اللي هي 250 غرام. غنحتاج 125 غرام ديال الزبده اللي هي نص ديال هاد البواط اللي فيها 250 غرام. كنحتاج لابريري بطبيعه الحال، واحد البيضه، ونحتاج 4 المعالق ديال السكر كلاصي. والا ما تجمعليش الخليط غادي نحتاج واحد 2 معالق ديال الحليب. فاول حاجه هنا كندير شويه الملح بطبيعه الحال، وكذلك كنحتاج واحد ساشي ديال الفاني، نسيت ما وريتوش، ها هو. كندير كذلك الفاني دابا، وكنقطع الزبده وكنرمل هذاك الدقيق مزيان مع الزبده، عاد كنجمعهم بالعناصر الاخرين. دابا غادي نزيد الزبده، غادي نقطعها قطع ونزيدها على العجين ونتلاقاو ان شاء الله. فكما كتشوفوا معايا غادي نرمل هذاك الدقيق مزيان مع الزبده، وعاد نتلاقاو ان شاء الله باش نزيدو السكر كلاصي والبيض، والى احتاجينا للحليب بطبيعه الحال. هنا من بعد ما رملت الدقيق ديالي كما كتشوفوا معايا، كانت فيه قبصه ديال الملح وساشي ديال الفاني. يمكن لكم ديروا قشور ديال الحامض الا بغيتو. دابا غادي نزيد 4 المعالق عامرين ديال السكر كلاصي، وغادا نخلطهم حتى يندمج هكا مع الدقيق. عاد غادا نزيد البيض. دابا من بعد ما خلطت داك السكر كلاصي مزيان غادا نزيد بيضه، غادا نخلط ونشوف واش العجين غادي يتجمع ليا. هنا ما غاديش يتجمع ليا، غادا نزيد له 2 معالق ديال الحليب، ولا يمكن لكم ديروا الماء الا ما عندكمش الحليب. فكما كتشوفوا معايا هنايا ما غاديش يتجمع لي، غادا نزيد 2 معالق ديال الحليب كما غادا نوريكم دابا، ونتلاقاو ان شاء الله مع الشكل العجين النهائي. فهنا كما كتشوفوا هذيك البيضه كامله ما كفاتنيش باش نجمع العجين. غادي نزيد واحد 2 معالق ديال الحليب، غادي نجمع بهم العجين ديالي كما كتشوفوا كافيين. غادي نجمع بهم العجين ونخليه كي يرتاح في الثلاجه واحد نص ساعه، عاد ندوز باش نطلقه. فكما كتشوفوا معايا هذا هو العجين. من بعد ما جمعته صافي غادي نغطيه ونخليه في الثلاجه حتى يبرد مزيان ويرتاح، عاد ندوزو باش نديروه في المول وندخلوهم يطيبوا. وهنا من بعد ما ارتاحت ليا العجينه غادي ندوز باش نطلقها. ضروري كنرش واحد شويه ديال الدقيق، ولا كديروهم ما بين 2 بلاستيكات. غادي نرش شويه ديال الدقيق وغادي يعني نطلق العجين ديالي مزيان، ما يكونش غليظ بزاف وما يكونش عاوتاني رقيق بزاف، باش يجيو لي طاغط، باش يجيو واقفين ويجي يعني يجيو عامرين، ما يجيوش يعني رقاق بزاف. فكما كتشوفوا هنا غادي نطلق العجينه ونتلاقاو ان شاء الله. من بعد ما طلقت العجينه ديالي مزيان كما كتشوفوا على هذا القياس، غادي نلويها على الدلاك وعاد نحطها على ليمول. باش هاد الطريقه هكا كتجيني ساهله بالزربه كنسالي، وفي نفس الوقت يعني كتكون عمليه. كما كتشوفوا غادي نستف ليمول هكا، غادي ندير 3 وغادي نحط نرجع عليهم العجينه اللي لويتها فوق الدلاك. وعاد كنبدا كنقاد يعني القاعده ديال هاد لي طاغط باش ما يهبطوليش من الجناب كما كتشوفوا معايا، وعاد نقادوا لهم الجوانب. فانتوما كما كتشوفوا هنا كنقاد يعني القاعده ديال المول، عاد كنضغط عليه في الجوانب، ولا يمكن لكم دوزوه بالدلاك وكتقادوا الجوانب هكا. غنستمر هكا حتى نكمل الكميه اللي عندي كامله ونتلاقاو ان شاء الله. من بعد ما كملت الكميه اللي عندي كامله كندوز باش كندير فيهم ثقوب بالفرشيط، كنتكهم هكا مزيان باش ما يتنفخوليش. وغادي ندخلهم الفران اللي راني مشعله على 180 درجه من الفوق ومن التحت. انا كندير لهم صراحه من الفوق ومن التحت، ولكن يكونوا اقرب للجهه السفليه، يعني العافيه تكون لتحت قرب للعافيه تحت، ومشعل من الفوق ومن التحت. صافي ونتلاقاو ان شاء الله باش نوجدوا الكريمه.
وهنا كما كتشوفوا من بعد ما طابوا ليا لي طاغط كما كتشوفوا الفون ديالهم كيكون زوين بزاف وواقف، يعني ما كيهبطوا ما حتى شي حاجه. العجينه مضمونه 100%، كيجيو محمرين هكا ومقرمشين والمذاق ديالهم زوين. يمكن لكم ديروا قشور الحامض عوض الفانيليا، كيجي المذاق ديالهم حتى هو زوين. دابا غادي ندوزو باش نوجدوا الكريمه ديال الحامض اللي كنحتاج لها كاس ديال العنبه ديال عصير الحامض. كنحتاج معلقه كبيره ديال مايزينا، معلقه عامره مزيان. كنحتاج 3 ديال البيضات، كنحتاج كأس ديال السكر سنيده وشويه ديال القشور الحامض، وكنحتاج واحد 100 غرام ديال الزبده. يمكن لكم ديروا الزبده ديال العبار حتى هي المذاق ديالها كيجي زوين بزاف. اول حاجه غادا ندير هي غادا ناخذ هذاك العصير غادا نديرو كيسخن فوق البوطه، وندوز باش نخلط العناصر الاخرين على ما يسخن. هنا كنزيد شويه ديال القشور غير باش يعني يكون مركز هذاك المذاق ديال الحامض يكون مركز. غادا نديرو كي يسخن فوق البوطه ونرجع معكم ان شاء الله. هنا من بعد ما درتو يسخن غادا ندوز باش نخلط العناصر الاخرين. غادا ندير البيض، 3 ديال البيضات عندي هنا، 3 البيضات صغار، المهم متوسطين ماشي كبار وماشي صغار، متوسطين. غادا نهرس البيض هكا في اناء وغنزيد عليه السكر، جميع المكونات ما عدا الزبده كتبقى حتى لاخر مرحله حتى كطيب الكريمه ديالنا كامله. فكما كتشوفوا هنايا درت البيض، غنزيد السكر، وغادا ندير ملعقه ديال المايزينا ولا نشا الذره، معلقه تكون عامره مزيان. فانا كما كتشوفوا معايا المعلقه عامره مزيان ديال المايزينا صافي. غادا نخلط هاد العناصر هادو مزيان حتى ينسجموا ليا مع بعضياتهم، وعاد ندوزو باش نزيدوا لهم عصير الحامض اللي غادي يكون سخن. من بعد ما خلطت البيض وسنيده ونشا غادا نزيد عليهم داك عصير ديال الحامض، كنصفيه بطبيعه الحال من هذوك القشور وكنحركو. يمكن لكم تزيدوا بشويه هكا، زيدوا بشويه وانتم كتحركوا. انا زدتو دفعه واحده ماشي مشكل، غير البيض ما خصوش يطيب وصافي، يعني كتزربوا عليه في التحراك. فكما كتشوفوا هكا كنحركو مزيان، وغادا نرجعوا لهذيك الكاسخول باش نرجعوا يطيب. بطبيعه الحال البيض هنايا راه مازال خضر، خاص هاد الكريمه طيب بحال الكريم باتيسير. هي نفس الطريقه ديال الكريم باتيسير، هي غير كنزيدوا عليها هنايا كنزيدوا عليها الحامض صافي. غادا نرجعوا فوق البوطه حتى تقل ليا الكريمه مزيان. انتم غادي تشوفوا معايا كيفاش غادا غتولي عاقده، بمعنى ان البيض راه طاب. فكنبقى كنحركها هكا باش ما كتلصقليش في الاناء. ضروري كتبقاو تحركوها مره كتحركوها. فهكا كما كتشوفوها، ومن بعد ما بدا كيطيب ليا البيض وهي بدات كتعقد هكا، غادا نطفي عليها وندوزو باش نزيدو فيها الزبده. وهنا من بعد ما طابت ليا الكريمه كنزيد على ديك 100 غرام ديال الزبده بالتدريج. انا كنزيدو انا كنحرك هكا كما كتشوفوا معايا حتى كتذوب ديك الزبده مزيان صافي. وكندوزو باش نعمروها في ليمول ديالنا. كما كتشوفوا معايا من بعد ما زدت الزبده وانا كنحرك. دابا الكريمه ديالي واجده ولي فون واجدين. كندير كميه من الكريمه في لي طارطوليت كما كتشوفوا معايا، وكنحركهم هكا شويه باش يكون السطح ديالهم، باش يكون الوجه ديالهم مسطح ويكون مقاد. الا بغيتوا تزينوا بالكريمه ولا اي حاجه ممكن تزينوا. يمكن لكم تزينوا حتى بالمرانغ الا بغيتوا، بيض البيض كطربوه مع السكر وحتى كيطلع وكتزوقوا به وكتدخلوه للفران غير هكا خفيف من الفوق حتى كتحمر داك المرانغ صافي. ودابا غنطلقوا مع التزيين. انا غنزينو بالشكلاط كما كتشوفوا معايا. هنايا دوبت شويه ديال الشكلاط مع شويه ديال الكريمه، كريمه الخفق، و كنكتب بهم السيترون ولا المهم التزيين كيبقى اختياري كما بغيتوا ديروه. فانا اختاريت انني ندير هكا سامبل، ندير غير نكتب غير سيترون بالشكلاط وصافي. كنتمنى ينالوا اعجابكم. غنطلقوا دابا مع الشكل النهائي.
وهذا هو الشكل النهائي ديال لي طارطولات ديالنا، كيجيو رائعين بزاف، المذاق ديالهم خطير خطير. كنتمنى انكم تجربوهم بما انه موسم ديال الحامض، يعني الليمون موجود ورخيص بزاف في هذه الفتره هذه. كنتمنى ينالوا اعجابكم. الى عجبكم ما تنساوش تخليوا لي جيم وتشتركوا في القناه الا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه ديالي. شكرا على حسن المتابعه.